تعالوا نشوف النهاردة العملاء طالبين ايه. يلا بينا. الافكار من المهارات البسيطة جدا اللي فعلا اكيد كلنا بنكون يوميا عندنا افكار. يعني ممكن نكون بنتفرج على فيلم بنقول انا عندي فكرة ما حصلتش لفيلم معين او رواية معينة او اعلان معين او سيناريو معين، اي فكرة والسلام. هو ده اللي بيحصل، بيبقى عندي عملاء كتير طالبين واحد يفكر لهم، يقول لهم مثلا افكار جديدة، افكار لمحتوى عايزين يعملوه جديد، افكار لرواية عايزين يكتبوها، افكار لفيلم، افكار لبرنامج، افكار، هي مجرد افكار. تيجي اقول لكم النهاردة فكرة ب1,000,000 جنيه؟ يلا بينا. ربي إني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. ايه رأيكم نعمل محتوى زي ده؟ نجيب آيات قرآنية ونحطها على فيديوز، او مثلا اقتباسات معينة ممكن تكون فويس اوفرز ونحطها على فيديوز وننزلها كمحتوى على تيك توك، على فيسبوك، على يوتيوب، والحاجات دي بتجيب مشاهدات عالية جدا. يلا بينا نشوف ازاي هنعمل ده. اول حاجة واول عائق ممكن يقابلنا هو حقوق النشر والملكية، علشان كده مهم جدا ان احنا ندور على فيديوز تبقى فري رياليتي، ومنها مواقع كتير زي بيكسلز، زي بيكساباي، زي فيدا فيديو. عندي مواقع كتير قوي. من المواقع كمان اللي هي ما بتكونش عليها اي علامة مائية زي موقع بيكسلز، وده اللي انا استخدمته النهاردة. بعد كده بروح على اليوتيوب، ابدأ احمل الايات القرآنية اللي انا عايزاها. هكتب ايات قرآنية بخلفية سوداء، هيظهر لي ملايين الآيات القرآنية. استخدم أي آيات قرآنية أنا محتاجاها. وخلي بالكم أهم حاجة علشان ما تدخلوش في موضوع حقوق النشر والملكية، ما تزيدوش فيديو الآية عن 30 ثانية. بعد كده من اي موقع اونلاين هنبدأ نحمل الفيديو بتاع اليوتيوب ده وننزله عندنا على الموبايل. بعد ما نزلناه كده بقى عندنا الفيديو بتاعنا، وبقى عندنا الآية القرآنية اللي احنا محتاجينها. محتاجين نحمل ابليكيشن كاب كات علشان نبدأ نشتغل عليه الفيديو الكامل. هنضغط اول حاجة على كلمة نيو بروجكت، بعد كده هيظهر لنا صورة ان احنا نعمل اديشن للفيديوز اللي احنا عايزينه. اول حاجة نختار الفيديو بتاع الخلفية اللي هي الناتشر، بعد كده هندوس على كلمة overlay نختار الفيديو التاني بتاع الآية القرآنية. بعد كده هنختار كلمة blend، ومن blend هنختار كلمة lighten، وهنا هتظهر لنا الآية القرآنية من غير أي خلفية. وخلاص على كده هنعمل export للفيديو بتاعنا، وكده يبقى عندنا محتوى نقدر نقدمه على أي سوشيال ميديا. بس نصيحة مني ليكم، حاولوا اعملوا المحتوى اللي يفيد غيركم بعيدا عن المحتوى الغير هادف. وبس كده، مستني ايه؟ جو فريلانس.